ال slide، نتعدى لل slide الاخراني، مش الاخراني، plutôt ال slide اللي من بعد. Donc ال slide اللي من بعد تو باش نجيبو في ال background، ماهنيش مش نستعمل les backgrounds، donc je vais pas utiliser les backgrounds offerts par Powtoon. Je vais uploader un background, une image. Donc l'image هي l'arrière-plan هذه coronavirus. Donc je peux utiliser donc un background, une image اللي انا اخترتها. C'est bon. Donc les images ينجموا يكونوا des backgrounds. Donc احنا توا on va ajouter une image. L'image هذه، donc add image، مش تزيدوا لي upload image، مش نجيبوا l'image هي laver les mains. Donc لهنا مش نعطيو، احنا نسينا، باهي مش مشكله، نعملوا laver les mains كيما هكا. نشوف ان التصويره هذه اللي زدتها هي استنى نشوفها. فيها شوية كتيبة من هنا، donc لهنا هو. لانه انا كي زدت التصويره نتاع فيها اليد، الاخرى تعدت لي نتاع، تنحت لي نتاع الكوفيد. به، شوف انت يا مدام، قاعد ديما موجودة في ال background. اه، مالا وين نمشي بعد؟ تمشي تو l'image، تو مش تمشي l'image، ما عادش background، هيك ال background c'est سامحني ماما. Donc لهنا في l'image نتاعي مش يعطيني ال crops هذيا، donc je peux exactement اللي حاجتي بها، ال partie اللي حاجتي بها، ونحي هيك الكتيبه، معناها فيها petite، معناها partie صغيرة كيما traitement دي، نفاليدي. Donc l'image اللي حاجتي بها، donc voilà، هذاك نجم نحيه. Zone de texte، باش نجيب ال zone de texte كيما هكا عاديه. Zone de texte هذه نبدل لها ال couleur نتاعها، مثلا je vais choisir couleur blanche كيما هكايا. باه، وال texte انا حطيته لكم موجود في ال document Word اللي عطيته لكم، باش ما نضيعوش برشا وقت خاطر فيه برشا كتيبه. Donc se laver très régulièrement، هذه الجملة هذه ال puce الاولانية نعمل لها copier. انا كي نعملوا ال texte ندخلوا add letter ولا add شنو؟ كيفاه؟ ريتهم هذوما كلهم يعطيك texte. هذا par défaut يعطيك texte de grande taille، هذا اصغر منه شويه، هذا texte صغير بالكل، واضحه. هذوما معناها zone de texte simple ما فيها حتى شيء. Les zones de texte هذوما اللي في les catégories لهنا، كل وحده كيفاش يعطيك معها. هذه مثلا هنا فيها les bulles كيما رينا الساعة مثلا، هذه يعني façon هذه مثلا تنتجري ال texte موجود في حوايج كيما هكا. اللي باش ناخذوا من رجع كيما هكايا وتعمل توا coller. نكبر ال texte نتاعي هكا. ما جاتنيش coller madame. اعمل contrôle V، مش مشكله، contrôle V. Ça va، اما اللون جا خايب بس. اختار ياك اللون، تنجم تختاره direct من هنا couleur وتبدل اللون اللي تحب عليه. انا اخترت ابيض وانت اختار اللي تحب به. حتى انا نقرا عليك ستي. Donc هذايا كيما هكا. لهنا المقص ما عملناش شو اسمه كيما هذايا، donc juste انا باش نعملو هذا dupliquer، duplicate. Transition. بخلاف les transitions، duplicate، اما باش نكتب عليه، باش نحولوا لهنا وباش نكتب عليه ما عادش symptômes mais prévention، prévention. Voilà، donc هو بيدو باش ما نعاودش الخدمه. عملت عليه هذايا، جيت bouton droite، قلت له duplicate، duplicate slide، زادني تحت منه immédiatement. شنو هبطو؟ كليكيت عليه drag and drop، هبطو juste قبل slide هذايا، وعاودت كتبت في عوض symptômes، نحيت symptômes وكتبت prévention. ما ننساوش donc ما بين كل slide و slide تختار les transitions اللي تحب عليهم انت. انا تختار كيما يجي، اما انت ماذا بك تحاول حسب ما transition من page ل page، تحاول تختار ال transition اللي تبدي هي cohérente بالقدا مع ال texte نتاعك، ومع خاطر عندها دخل ال transition. ما زلت لنا deux diapos ولا trois diapos، اما. كلهم كيف ما هذايا، معناها باش نعمل slide كيف كيف ونعمل copier coller ونجيب كل وحده والتصويره نتاعها. Est-ce que نكملوهم ولا نتعدى directement لل exporter؟ Exporter madame، هذيك مادام كيف كيف. كيف كيف هما بيدا. تعديو. باهي، انا هنا ما صارتش l'enregistrement، donc je vais forcer l'enregistrement. مش نقول له save. فين save؟ باهي، وين save؟ Save مش تلقاها الفوق، saved. ريتا كي لهنا كان لقيتها هكايا مطفيه، معناها ما تظهرش ال saved هذيا، معناها il a fait l'enregistrement automatique. اذا ما صارتش l'enregistrement automatique، هذه saved تلقاها بالابيض، blanche، donc تكليكي عليها تولي ت force l'enregistrement automatique قبل ما نخرجوا من لا، ما فماش. اي، donc هذاك معناها elle est sauvegardée automatiquement. شوفي مادام، باش نعمل اي changement انا لهنا، مثلا باش نفسخ ال point، باش نعمل اي changement، مثلا باش نفسخ ال point هذيا. باهي، هاكي ريتا saved عاودت حلتها. Donc je dois sauvegarder اذا انا مش نخرج، اذا انا نحب نخرج في ساعة من ال page. ما كاينش نستنى شوية تصير لها l'enregistrement automatique. Donc انا juste نتعدى لل export، preview، export من فوق بالكل، صحيح. Donc لهنا مش يعطيك الفيديو نتاعك كيفاش مش يظهر لك، معناها هذه ال version finale، وهذا الفيديو اللي خدمناه بالصوت بكل شيء. معناها كيفاش مش انا تو كي نشوف ما هكايا نلقى عندي مشكلة مثلا في ال fièvre هذيا ما هيش مريقله، donc قبل نرجع نمشي نصلحها. C'est bon، une fois ça y est كل شيء مريقل وصحيح، donc نمشي نقولوا exporter، export. هاي لوطا مشتقة لهنا export، واضح؟ Je vais l'exporter. هما les façons كيفاش تنجم ت exporter. Alors تنجم تعملوا download، تهبطوا على ال ordinateur نتاعك، اما تهبطوا sous format PDF والا PPT، معناها PowerPoint. PowerPoint. Voilà، ما يعطيكش مش تهبطوا MP4، خاطر ما يعطيك ما تهبط MP4 كان بال version payante، واضحه؟ هيك علاش فما donc الكادنا هذيا. به، احنا تو شنو باش نعمل؟ مش ن exporter الفيديو نتاعي على اليوتيوب، على chaîne YouTube نتاعك. اي، تعمل اليوتيوب. Voilà، je vais cliquer على اليوتيوب كيما هكا. لان مش يعطيني انا par défaut، خاطر خدمت قبل، مش نلقى ال chaîne نتاعي لهنا، donc ال Gmail نتاعي مش نلقاه حاضر. اذا انت ما عندكش compte، مش تعمل add compte، مش تعمل add compte كيما هكا، ومش تختار ال compte نتاعك، ال compte Gmail. OK، une fois ça y est، مش تقول له next. Donc les détails، الاسم نتاعها هو donc كورونا، c'est bon. ال catégorie، donc هنا مش نختاروا ان الفيديو هذا اللي شنو صنعته. Education. Personnel، education، training، شنو انت صنعته؟ باش نقول. نعم. سي رياض، قال لك الفيديو ne doit pas dépasser 5 minutes معناتها. يقول لي ال version free 2 minutes مش 5 minutes. 2 minutes. اي، la version free في بالي ne dépasse pas 2 minutes. هذه اللي كانت قبل، راهو معناها خاطر راهو à chaque fois يبدلوا، فهمت؟ اما il ne doit pas، المعلومة اللي نعرفها اللي هو ne dépasse pas les 2 minutes بالنسبة لل version free، مش 5 minutes. واضح. به، نكمل next. باش نقولوا upload maintenant partout. Ça y est، هذوكم هما les définitions par défaut يعطيهم لك. باش نقول له upload partout. Donc لهنا مش يقول لك congratulations. باش نقعد شوية نستناه نستناه حتى لين يعاود يكتب لي لهنا partout موجود على ال chaîne YouTube نتاعك، خاطر انا كان ندخل لل chaîne YouTube نتاعي، ندخل على ال chaîne YouTube، مش نلقى عندي partout هذايا. اما هذا انا سميته كورونا فيروس، معناه اللي خدمته الاولاني، اللي خدمته انا تو اسمه كورونا. Donc تو صارت معناها ال téléversement تاع ال partout اللي خدمناها تو، الفيديو اللي خدمناها تو. Donc juste نقعدو نستناو شويه. حتى لهنا يزيدني تو يكتب لي félicitations، معناها ça y est a été publié على اليوتيوب. قبل ما نحكيو pour corriger معناتها حكيت 3 minutes، راهو partagيت ال lien نتاعو. باه free 3 minutes. ال version pro 20 minutes maximum، في ال free 3 minutes. 3 minutes، OK، merci pour. كيفاش كتب لي your Powtoon has been uploaded successfully. donc نمشي تو لل chaîne يوتيوب نتاعي نعمل update نتاعها. هايك ça y est، c'est bon، هايك الفيديو نتاعي. نتفرجوا عليه ما يسالش. ما هيش كاملة انا تو، انا مش نخليها اما ما هيش كامله. علاه مش كامله؟ انت ما كملتش. انا فما كملناهاش، مازلنا. ريت الكتيبة اللي على بعضها وكل شيء ما صلحتهمش. انا خير منك يا ستي. اي انت خير مني. ماني على خاطرني صلحت وقعدت نرجع وكذا. donc les versions instant واحد. انا من هنا نحب نرجع لل workspace نتاعي، donc لل tableau de bord. عندك workspace لهنا، donc كي تcliquي عليها يرجعك لل tableau de bord نتاعك لهنا. donc كيما قلنا نرجعوا لل tableau de bord نتاعي والخدمة نتاعك الكل مش تلقاها موجودة لهنا. donc هيك هذه my Powtoon تو مش تولي عندكم موجودة هذه الكورونا. donc اذا تحب انت تبدل فيها donc edit وتعاود تنجم تخدم، donc تبدل فيها وتعاود تخدم. donc blank Powtoon هذه blank Powtoon مش تعمل donc كيما قلنا vide vierge. نحبوا نشكروا مدام نهى اللي قاعدة تبارك الله 3 سوايع ونص ولا اكثر. ميرسي يا مدام نهى. ميرسي يا مدام نهى، merci beaucoup. 4 سوايع راهو. لا والله برافو، يعطيها الصحة. ميرسي على الفرح. دخلت معايا تلامذات والله فرحوا برشا وعجبتهم على الاخر تلامذه وعايش بالتسجيل. بربي الجماعة الكل.